my sweeties، اهلا بيكم بقناتي. فيديو اليوم راح يكون ويا بنتي. طبعا اغلب التعليقات تجيني بانه اصور فيديو ويا بنتي، فاليوم قررت راح اصور ويا بنتي. بس قبل ما ابدي بموضوع فيديو اليوم، شنو رايكم بالبديات اللي لابسيها؟ اني ولورا شوفوا نفس الهدوم. مثل ما تعرفون اني وياها نحب نلبس هدوم سوية، فشنو رايكم بالبديات؟ كتبوا لي تحت بخانة التعليقات شنو رايكم. فموضوع اليوم راح يكون هو بنتي راح تمكيجني. طبعا ما اعرف شنو النتيجة راح تكون. مثل ما تشوفون اني ما مخلية مكياج وحواجبي اصلا رسمتها تاتو، فهي ايضا راح ترسم لي حواجبي فوق رسمة التاتو، فخلي نشوف شنو النتيجة. ومثل ما قلت لكم اني ما اعرف شنو النتيجة، خلينا نشوف بنهاية الفيديو شلون راح تكون النتيجة. وأنا أحب ماما كثير. وانا هم احبك حبيبي. وخلينا نشوف شنو ابداعات لورا اللي راح تسويها، ويلا خلونا نبدا. بالبداية راح البس بونت، طبعا هذا البونت مال لورا، راح البسه حتى لا يجي مكياج على شعري وارجع لكم. okay بنات، وخليت البوند، وهسه خلونا نبدي ونشوف لورا شنو راح تبدي بالمكياج وشنو راح تخليه على وجهي. يلا لورا. هاي. okay، شنو هذا؟ foundation. حطي، شوفيهم البنات شنو ال foundation. هاي. شو اسمه؟ foundation. ممتاز. okay، راح اساعدها شوية. هي اخذت هذه الفرشة، حبت تخلي المكياج بالفرشة. okay يلا. خلي بعد؟ ايه. خلي من هذا. طبعا اني انطيتها ثلاث انواع foundation، واحد لون فاتح، واحد على لون بشرتي، وواحد غامق، وقلتها اختاري، فهي اختارت هذا اللون. لا تريد بعد اخلي لها foundation. يلا هاي ليش نخلي هنا أنا؟ لأن ماما تحط من هون. powder. شوفيهم ياهو، ترى هي تعرف الاسماء، انا ما دا اقولها. powder هاي. okay. شوفي. okay. انا. لوحة تترسم عليها. okay شعري؟ استنى. okay خلصنا من ال powder. بعد ما خليتي ال powder شنو تخليه؟ مال عين. okay شنو راح تخلي لي؟ شوفيهم للبنات، اي لون راح تخليه؟ بنفسجي. رجعنا على بنفسجي. راح تخلين بنفسجي. okay راح تخلين بنفسجي. ليش اختاريتي بنفسجي؟ لأن تحبين بنفسجي. لأن احب البنفسجي. okay يلا ابدي لورا. الهيول. كيفك؟ اكو شوية ماما. خلي بعد. شوفيكي انا اكو بنفسجي. هي تخلي لي بس ما دا اعرف حطيت شكلي. شوية من هاي من البنفسجي. الوان قوس قزح. قولي شو تتخلي؟ كثير فارقة. هواي الوان، قولي بالعربي شنو؟ كثير أولان هاي. شنو؟ شوفي بعينه. okay. كثير أولان. okay. تنفخ، عم توخر ال eyeshadow ديالها. هسه راح ترسم حواجبي. شنو راح تستخدمين رسم الحواجب لورا؟ هاي. شوف. هاي، شوفي. راح ترسمين حواجبي، شنو؟ شوفيهم، شنو دا تستخدمين؟ شوفيهم هاي. شوفي. اه، هذا وين يستعملوه؟ على هوني. حواجب؟ حواجب. okay. وهوني تحت. okay. يلا، خلصنا حواجب. وطبعا هي لورا دائما يعجبها من اخلي مكياج هي تسد المكياج، مثلا اذا افتح القبض مال foundation هي ترجع، لازم هاي لازم تسده، يعني ما تبقي مفتوح. تاتا. هذا شنو؟ شوفي. اكتبوا لها انتو شنو هذا؟ احمر خدود. احمر خدود. انا قلت لها احمر خدود. وين يخلوا هذا زين لورا؟ على خد. على الخد، okay. حسب ما حسيت اني هي مخلية foundation على شفتي، فاكيد. ما تبلوسة صح، وشوي بقى تستقام. شنو هذه؟ ماسكارا. طبعا اني اكثر خطوة خايفة من عندها هي من تدخلين الماسكارا. okay لورا، شنو هذا؟ شوفيه من البنات قبل. شوفي، ايلاينر. ها؟ هاي ما كنت اعرف بيها لانه هي تعرف. وين يخلوه؟ شوفيني، شوفي البنات. وني وني. okay، خلينا نشوف. ها، تريد هاي. حسيت في شي صار على خدي. هي حاليا تضحك، so الله يستر، انا ما اعرف شنو ايش يصير. okay، ما دا اعرف شي، خلونا بعدين نشوف النتيجة. يلا، هسه شو تخلي لي؟ شنو راح تخلين؟ حمراء. حمراء؟ okay، جبت حمرتين، خلينا نشوف لورا شنو راح تختار، هذه لو هذه؟ هي اختارت اثنين طبعا. شنو؟ ايدي. هاي حمراء. حمراء. بس لا تحركين. شنو لا تحركين؟ لا تحركين. okay. مامو، هاي وين؟ ما أعرف. او هاي، لا، هاي وين؟ غيرت رأيها، راح تخلي الحمرة الثانية. ها؟ إيه، قلت wow. تقولي wow. طبعا هي بنات اكو شاشة بالكاميرا، بس هي كلش بعيدة، فما لا اشوف ال look بالضبط حتى اكون صريحة وياكم. يعني هو اكو شاشة بس دا اشوف بانه واضح لا ولا لا. تركين. okay، لا ما اتحرك. وهسه الا حمراء، وهسه تنهار هاي حمراء. طبعا ايش كد احب هذه الحمر، وريحتها وطعمها طيب. عشان ريحتها شنو؟ هاي من طيب. هي هاي ريحتها طيبة من ميبيلين بنات، كلش ريحتها طيبة. امسكينه. امسكها، okay. اشكي. كلي كذا. حلو. حلو؟ بس ليش ما تمكجيني؟ مكياج بعدين. okay بنات، سمعتوا؟ هذا؟ تقولي لورا ليش ما تمكيجيني؟ إذا وصلتوا هذا الفيديو ل50,000 like لا تركي. أمكيجها، okay؟ أما. شوفوا ماسكاراتي عم دا أتحرك. ها؟ صار خلصتي المكياج كليته؟ اشوف بالمراية؟ ايه. فهسه راح اشوف نفسي بالمراية. سويت رورة. شوفوا الايلاينر، شوفوا حواجبي. اشوف. احمر الخدود. هذا بس طبعا خدود. وردي خدود، يعني ما تستقبل اقول احمر خدود. طبعا هي ترسسنوني كلها حمراء. okay بنات، صرت لوحة فنية اليوم. فهذا المكياج اللي سوته لورا، كعمرها 5 سنين، يعني زين هذا المكياج. بس الشيء الحلو اللي لورا متعلمته هو مثلا اسماء ال products اللي تستخدمها، مثلا مثل ما قالت foundation تعرف شنو، mascara، eyeliner، eyeshadow، كلها تعرف شنو. فاذا حبيتوا هذا المكياج اللي سوته لورا سووا like لهذا الفيديو، وايضا اذا حبيتوا اني امكيجها لورا وصلوا عدد اللايكات الى 50,000 like حتى اسوي فيديو ثاني واني امكيج لورا. فلهنا انا وصلت لنهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم فيديو اليوم وحبيتوا لورا وكنا انا وياها خفيفين الظل عليكم. واذا ما كنتوا مشتركين بقناتي اشتركوا بقناتي بالضغط على زر الاشتراك اللي موجود تحت هذه الشاشة، زر لونه احمر، ولا تنسون تضغطون على زر الجرس حتى يصلكم اشعار كل ما انزل فيديو جديد على القناة. شكرا لكم واشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. احبكم هواي. احبكم هواي. bye bye. bye. مرحبا my sweeties، اهلا بيكم بقناتي. فيديو اليوم رجعنا ويا بنتي. هواية. okay هسه خلينا ننتظر شوي، نحكي بالمقدمة على مود البنات يشوفون المقدمة ويشوفون شنو موضوع الفيديو. ايه ويشوفون شنو موضوع الفيديو وبعدين نبدي. okay يلا لورا، جاهزة؟